السلام عليكم الاخوان ديالي والاخوات ديالي، la famille، العائلة نزهه اركان بيو كاملين. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله بحول الله وقدرته يوصلكم هذا الفيديو، ان شاء الله تكونوا فرحانين. وبغيت نوجه واحد التحية لجميع الناس اللي كيسولوا عليا، جميع الاخوات اللي كيسولوا عليا. بغيت نقول لكم الله يجازيكم بخير والله يكرمكم، وشكرا شكرا شكرا على السؤالات ديالكم. بزاف ديال الناس تواصلوا معايا في الواتساب، بزاف ديال الناس، بزاف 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 بزاف. الا قلت لكم بزاف ديال الناس ف ça veut dire بزاف تاع الاخوات كيسولوا ليا: اختي نزهه، فين غبرتي؟ مالكي غبرتي علينا؟ توحشناك، بغينا نعرفوا الاخبار ديالك. ça va، الحمد لله، شوية ال moral شويه. بارك الله فيكم والله يكرمكم والله يجعلها لكم في الميزان المقبول ان شاء الله. اللي كتسولوا على الاخت ديالكم، فانا الصراحة كنفتخر بالمعرفة ديالكم، والحمد لله هادشي اللي الحمد لله على كل حال، الحمد لله على اية حال. فاليوم ان شاء الله بحول الله انتم هذا الجديد ديالي ان شاء الله. فالصراحه هو ماشي جديد، فغير بغيت نشارك معكم هاد la commande هذا ديال بعض الناس. كما كتشوفوا هنايا الاخوات ديالي، عندي هنايا الزعفران الحر ديال تاليوين. والصراحة الاكثريه منكم يعني ما عارفينش واحد الحاجه، باللي بالنسبة للزعفران عندي هنايا تبارك الله ما شاء الله، عندي هنايا نص كيلو ديال الزعفران الحر. الاكثرية منكم، يعني بغيت نقول لكم اليوم باللي بالنسبة للزعفران الحر هذا راه حر، يعني زعفران ديال تاليوين، وحاجه تبارك الله ما شاء الله، يعني بلا ما نقول لكم راه حاجة واحد الناس تبارك الله كي كناخذ عندهم من تاليوين، يعني confiance، تاخذوه بعينيكم مغمضين. فالحمد لله، يعني بالنسبة للزعفران الحر انا كنصيفطو، يعني كنبيعوا الناس داخل المغرب وخارج المغرب، سواء هولندا او لا اسبانيا او لا المانيا ولا ايطاليا ولا بلجيكا. فمرحبا بالناس اللي بغاو الزعفران الحر. الاكثرية منكم كما قلت لكم يعني ما عارفينش بلي انني كنبيع الزعفران الحر بالجمله. فاللي بغى الزعفران الحر بالجملة فمرحبا بالجميع ان شاء الله، سواء كنتو داخل المغرب او خارج المغرب، مرحبا بكم اجمعين. وبالنسبة للناس اللي باغيين الزعفران الحر ان شاء الله، فما عليكم غير بحول الله قدرتي تواصلوا معايا في الواتساب في النمرة ديالي، ان شاء الله غادي نخليها لكم في صندوق الوصف بحول الله قدرته. واللي بغى الزعفران ان شاء الله يترزق فيه الله، فمرحبا بالجميع ان شاء الله بحول الله. وكما كتشاهدوا، كما قلت لكم، هذا واحد la commande ديال بعض الاخوات. عندي هنايا عندي املو مسوس وعندي هنايا املو حلو. بالنسبة لاملو حلو راه كنديروا فيه املو، راه كنديروا فيه العسل، ما كنديروش فيه السنيده. هانتوما كتشاهدوا، يعني كنخدموه باركان ديال الدار وكنخدموه باللوز وكنخلطوا معاه شوية د العسل باش كنحليوه. بالنسبة للناس هكا اللي مثلا مرض ولا راه اللي فيهم السكر ما كنديروش فيه العسل، راه كنخليو لهم هكا naturel. وعندي هنايا كيلو ديال العسل الزعتر. عندي هنايا نتوما كتشاهدوا اركان ديال الرحى. هذا كما قلت لكم بعد ال commande ديال بعض الاخوات. ف لقيتوني يلاه مشيت جبت هاد la commande، يلاه صيفطوا ليا مالين الدار من البلاد. كما قلت لكم بالنسبة للزعفران، اي واحد باغي يترزق فيه الله ان شاء الله بحول الله وقدرته، راه الزعفران كما قلت لكم راه زوين تبارك الله، وما يحتاجش نبقى نقول لكم راه زوين راه زوين راه. المهم الزعفران الحمد لله جميل، وهاد الناس confiance اللي كناخذ عندهم. واركان هكا ديال الرحى، هذا راه اركان ديال الرحى البنات، كتشوفوا كما كتشاهدوا، ماشي اركان ديال الماكينه. واللي بغى اي commande، سواء اركان ديال الدار ولا املو اولا العسل الحر اولا الزعفران، مرحبا بالجميع. وان شاء الله بالنسبة للعسل نزيدكم واحد المعلومه، الناس اللي باغيين العسل حتى هما يترزقوا فيه الله، راه حتى هو كنبيعوا للجمله. فكاينين بعض الناس الله يجازيهم بخير، الا قصدت انا الجملة فماشي نقولوا مثلا واحد البواطه او لا جوج او لا ثلاثة صافي راه هذيك كتسمى جمله. لا، كاينين بعض الناس كيتواصلوا معايا: لا، بغينا مثلا واحد ثلاثة د البواطات بالجملة ديال الزعفران. يعني فاش كنقصد انا الجملة ça veut dire راه واحد la quantité تكون كثيرة شويه، يعني باش الانسان، يعني راكم عارفين، يعني باش تخلص ال transport وهادي وهادي راه كيتقام شي شوية يعني غالي ماشي. المهم ان شاء الله بحول الله وقدرته، كما قلت لكم اللي بغى اي منتوجات. من هاد المنتوجات، اولا الزميطه ديال الدار، اولا الزيوت الطبيعيه. بالنسبة للزيوت الطبيعيه، نتوما الاكثرين منكم راكم عارفين انني كنخدمهم في الدار، يعني طبيعيين 100% بالنسبة للشعر وبالنسبة للوجه. فما عليكم ان شاء الله الا تواصلوا مع نزهه ارغان بيو، وكنتمنى التوفيق للجميع ان شاء الله يا ربي، والله يسخر للجميع والله يسر للجميع والله يجازيكم بخير. وشكرا على التشجيعات ديالكم. والله العظيم الا كاينين الناس ما شاء الله كيسولوا عليا، كنلقى 800 message، كنلقى 900 message. شكرا لكم، فرحتوني وقفتوا معايا في المحنة ديالي. بارك الله فيكم اخواتي الكريمات، اخواتي الجميلات، الله يجعل لكم في الميزان المقبول. وراه بكم كنزيد القدام، والحمد لله على كل حال. وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.